تجاهلا لأسلوبنا ولحياتنا. هذا هو واقع نعيشه، وهذا هو تعبير قلب عن نفس متألمة. عجائب أننا في هذه اللحظة نسمع بصوت واضح ونرى بشكل واضح ويملأ قلوبنا بسلوك واضح. نسمع كلمة هي أسرع من كلماتي، وتعزية هي أقوى من تعزيتي، وقراءة هي أكثر مما يشتمل عليها عباراتي. إنه كلمة آل الشهداء ورصادهم الذين يقولون لنا بصراحة: نحن مقتنعون بهذا الطريق، سالكون في هذا الخط، مسرورون بما كتب الله لنا. وأمام هذه الكلمة لا يبقى لنا من كلام نقول إلا شكرنا وتحياتنا لهذه المؤسسة الكريمة التي فتحت أبوابها وجددت ذكرى سيد الشهداء في يوم آخر هو اليوم الحسيني بدوره. وشكرنا العميق لإخواننا المناضلين السابقين المجاهدين، الشعلة التي أنارت طريق المناضلين في كل أنحاء هذه الأمة المقاومة الفلسطينية. وشكرنا العميق لجميع الحضور، وأخص بالذكر نسبة البطريرك قريش حفظه الله، الذي شاركنا وشارك الوطن بكلمته وبالتعبير الرفيع الموجه المخلص الذي سمعناه من سيادة الأب وسيم مبارك. وإلى أرواح الشهداء نقدم دعاءنا وابتهالنا ونبعث إلى أرواحهم ثوابا فاتحة.